يا آدم ولا لقمان، والله ما خدمكم انتوما، خدم البلد المنظم. وجوك تجي دالتكم، ودوك تجي دالتكم في المباراة النصف نهائية. لقجع. إنه يتحكم بالأمور أكثر يوما بعد يوم. نديدي هو ال capitaine، هو ال regista تاع l'équipe، خرج له carton jaune، ما يلعبش مع المنتخب المغربي في النصف النهائي. من هذه تفهم كلش. أكبر حساد في هذه الكرة الأرضية هو الجزائري، ما يربح ما يربح، ما يخلي الناس يربحوا. يا برك نيجيريا لو كان جاي يخمم، يا فيكتوريا اوزيمان، يا اديمولا لقمان، شوف كيفاش l'arbitre ما مدلكمش كامل les cartons، مدلو غير carton jaune زعما لل gardien، زعما لل gardien. كيفاش خرج carton jaune لويلفريد نديدي في نهاية المباراه؟ انت تقول لي علاه خرج له نديدي؟ عادي. non، ماشي عادي. نديدي هو ال capitaine، هو ال regista تاع l'équipe، هو البارومتر، هو اللي récupérer، هو اللي يدير اللعب. خرج له carton jaune، ما يلعبش مع المنتخب المغربي في النصف النهائي. من هذه تفهم كلش. من هذه يا نيجيريا ما جاش يخدمكم انتوما l'arbitre. عيسى لم يخدم نيجيريا، عيسى خدم البلد المنظم. عيسى خدم البلد المنظم بقرارات تحكيميه فاضحه. يا آدم ولا لقمان، والله ما خدمكم انتوما، خدم البلد المنظم. وجوك تجي دالتكم، ودوك تجي دالتكم في المباراة النصف نهائيه. هنا باش نكونوا واضحين وتكونوا عارفين واش صرا، كنتوا défendiو على l'arbitre كي خلاص الماتش، les joueurs تاع الجزائر رايحين لين انتم.